اسمي يسرى عمار، طبيبة نفسية وشغوفة بالمشاعر، ودائما نحب نفهم كيف المشاعر تأثر على جسمنا وعلى صحتنا وحتى على حياتنا. أكيد بشكل عام كلنا نمر بظروف في الحياة وبمواقف تخلينا دائما نوقفوا ونسألوا أنفسنا ليش نديروا هيك. أكيد أحيانا تطلع منا كلمات تلقائية أو تصرفات تلقائية أحيانا تضرنا أو تجرح حتى اللي قدامنا. وفي لحظة إدراك توقف وتسأل نفسك ليش ندير هيك؟ باش نفهموا ليش نديروا هيك أو ليش الكلمات التلقائية وردود الفعل التلقائية اللاواعية تطلع منا، خلونا ناخذوا سيناريوين بسيطين. السيناريو الأول سارة بنت نشيطة ومجتهدة في شغلها، بس سارة عندها مشكلة بسيطة جدا، وهي إنها مش قادرة تصنع قرارات أو مش قادرة تصنع علاقات ذات ثقة مع زملائها، لأنها تتحسس من أي نقد يوجه لها. وسارة دائما تكون في وضعية دفاعية وتدافع على رأيها بشكل أو بآخر. السيناريو الثاني أحمد رجل طيب وهادي معظم الوقت، بس أحمد يواجه أحيانا تحدي بأنه هو لما يسمع أصوات عالية أو يكون في مواقف أو في أماكن مزدحمة يتوتر شوية ويخاف أنه هو يتواصل مع الأصدقاء وينسحب من المكان بسرعة. ليش أحمد يدير؟ حتى أصحابه مستغربين ليش أحمد ما يطلعش معانا يعني. فليش أحمد يتصرف بالطريقة هذه وليش سارة تتصرف بالطريقة هذه حنفهم. بس قبلها نبغى نفهموا نموذجين كيف المشاعر تأثر على جسمنا وتخدم فيه. النموذج الأول هذا دماغنا، وهذا المركز المسؤول على تنظيم المشاعر داخلنا ويسموا فيه الليمبك سيستم. الدماغ هذا أو السنتر هذا يتفاعل ويأثر بشكل مباشر على جسمنا. هذا علاش في بعض الأحيان بعض الأمراض زي عسر الهضم أو القولون العصبي يأثر عليه أو تتأثر نفسيتنا بالحاجة هذه. فهذا نسمو فيه mind body connection. هذا واحد من النموذج اللي مفروض نفهمه باش نعرفوا كيف مشاعرنا تخدم على جسمنا. النموذج الثاني واللي هو المثلث المعرفي واللي مبني عليه الكثير من النظريات في العلاج السلوكي المعرفي. النموذج هذا شنو يقول إن المشاعر والأفكار والسلوك أو العادات مرتبطة مع بعضها البعض. فالمشاعر تأثر في الأفكار والأفكار تأثر في العادات، وكل واحدة تأثر في الثانية. ببساطة لما تكون مشاعرك مرتاحة وسعيد غالبا أفكار تكون اوبتيمستيك، أكثر تفاؤلا وأكثر حيوية، وعاداتك تكون صحيحة غالب الوقت. والعكس صحيح طبعا مع المشاعر السلبية، خصوصا وقت الصيام ولما كنا جعانين. تمام. إدراكنا للنموذجين هما حيوجهنا نقطة مهمة، إن الجسم كيمياء الجسم تتأثر وبشكل مباشر بالحالة الشعورية اللي في دماغنا، وبرضو الحالة الشعورية والمزاجية اللي في دماغنا تتأثر وتؤثر في جسمنا بالطريقة نفسها. تمام. خلينا نرجع لسارة وأحمد ونفهموا ليش سارة تصرفت بالطريقة هذه وليش أحمد تصرف بالطريقة هذه. سارة لما كانت صغيرة ولما كانت طفلة كانت دائما تجيها انتقادات، فيقولوا لها ليش درتي هيك وغلط درتي هيك وهذه ما عادش ديرها هيك. الشيء اللي خلى الجهاز العصبي لسارة دائما في وضعية مواجهة، إن هي تدافع على رأيها وإن هي تعبر عن رأيها بقوة باندفاعية وحساسية أيضا. بشكل موافق أحمد أو بشكل مقابل أحمد لما كان صغير كان طفل عايش في بيئة فيها صراعات وأصوات عالية، فأحمد دائما يتحسس للأصوات العالية هذه. فلما يكون في أماكن عالية أو في تجمعات مزدحمة وفيها أصوات عالية يتحسس ويخاف ويتوتر وينسحب من الموقف. من هنا نعرفوا إن الردود التلقائية هذه تصير وإحنا أحيانا مش واعيين بها. كيف الحل؟ كيف نقدر نحول العادات الانسحابية أو الأشياء هذه مني؟ كيف نقدر نتعامل لو أني كنت عصبي بزيادة أو حساس بزيادة؟ الخبر السعيد إن دماغنا يحتوي على خاصية اسمها نيوروبلاستيسيتي أو المرونة العصبية. الميزة هذه تعني أن الدماغ عنده القدرة في إن يبني
وصلات جديدة مع الخلايا المجاورة، يعني الخلايا العصبية نفسها عندها القدرة أنها تبني وصلات جديدة مع الخلايا نفسها. باهي، الحاجة هذه كيف نقدر نحققها احنا كبشر على أرض الواقع وبطريقة عملية؟ بشكل بسيط جدا وفي 3 نقاط. النقطة الأولى هو التقبل، وهذا أهم حاجة ودائما ننصح بها الكلاينت بتاعي اللي ياخذوا معي استشارات، إن أول شيء تقبل إن في داخلك مشاعر سلبية أو أفكار غير صحية، بس تقبل بس معي وإنت مرتاح، من غير لا تنتقد نفسك ولا إنك تهاجم نفسك ولا تحط على نفسك اللوم إنني هذا صح أو هذا غلط. فالتقبل هو أهم نقطة. ليش؟ لأن التقبل حتبني المساحة الصح مع نفسك باش تقدر تاخذها معك وترفعها للمكان الصح. النقطة الثانية هي إعادة البرمجة العقلية والسلوكية. هذه مش محتاج أنت تمشي لمتخصص نفسي أو معالج نفسي باش يعلمك الحاجة هذه، بس نقطة مهمة نحب ننوه عليها، إنك تختار الدائرة الأنسب لك. فاكرين قبل شوية النموذج بتاع المشاعر والأفكار والسلوكيات؟ تمام، هو نفسه حنستغلوه، لكن نقدر نطبقوه بشكل فردي وبكل واحد وبروحه. أهم نقطة تختار الدائرة المناسبة لك. يعني كل واحد فينا موجود هنا له طريقته الخاصة. كيف نعرف أني طريقتي الخاصة؟ ببساطة، لو كنت الشخص الحسي اللي دائما يتكلم بالمشاعر ويتعامل مع المشاعر ويقول أني نحس هيك، أني نحب هيك، أني نبي هيك، فأنت شخص حسي. هنا معناها أنت تمشي معاك دائرة المشاعر. فأنت باش تنظم حياتك وتحقق التوازن والسلام الداخلي في نفسك، كل اللي عليك أنك تعبر على مشاعرك صح، من غير اندفاعية ومن غير أنك تكبتها داخل. باهي، لو كنت شخص منطقي وتحب تحلل الأفكار وعندك دائما وتحب تقرأ وتحب تناقش الأفكار وتحب ترتبها بطريقة صحيحة، معناها أنت دائرة الأفكار أسهل لك. فمن خلال قراءتك للكتب أو فقط مراجعتك لبعض الأفكار أو مناقشتها مع نفسك أو مع شخص أنت توثق فيه، حيساعدك أنك فعليا تنظم مشاعرك وتغير عاداتك اللي تبي تغيرها. بس لو كنت شخص رياضي ونشيط وتحب تتحرك، معناها أنت يمشي معاك نظام العادات والسلوكيات. فكل اللي عليك أنك تمشي تاخذ هواية، تمارس رياضة، رقص، جري، وتبدأ من هنا. ليش؟ لأن الرياضة وحركة الجسم حتفرز من الكثير من الهرمونات المهمة اللي تحافظ على الحالة المزاجية للدماغ وتحسن من جودة المشاعر في حياتنا. تمام. بعد ما تقبلنا أنفسنا وبنينا مساحة التقبل بيننا وبين أنفسنا وتخدمنا على نفسنا وعرفنا أما دائرة تمشي معنا نحن بشكل شخصي، هنا جاء دور بناء البيئات الداعمة. أنت كشخص مسؤول أنك تبني بيئة داعمة ليك باش تساعدك على الاستمرارية في الصح اللي بديتها. يعني أنت في الخطوة الأولى والثانية كنت صح، فهمت نفسك وتقبلتها وتعاملت معها بشكل صحيح. المرحلة الثالثة أنك تبني بيئة. البيئة هذه دورها أن هي تحافظ عليك أو تحافظ على استمراريتك أنك تمشي لقدام، حتى لو أنت مثلا همتك هيك نزلت شوية أو شيء والجروب هذا مش حيسمح لك. فبناء البيئات وخلق العلاقات الصح والأشخاص الصح والأشخاص الداعمين في حياتك تعتبر من أهم النقاط اللي تساعدك أنك تستمر وما توقفش. تمام. أنا اليوم هنا لأني مؤمنة جدا أن عملية إدارة المشاعر أو مهارة إدارة المشاعر هي مهارة بسيطة جدا يقدر كل واحد فينا يتعامل معها مع نفسه أو يتعلمها بنفسه ويحقق التوازن والسلام الداخلي لنفسه. ومش التوازن والسلام الداخلي النفسي فقط، لا، بل حتى صحة جسمه. والشخص هذا اللي يخدم وياخذ مسؤولية الحاجة هذه على نفسه أكيد حيكون شخص منتج يهتم ببناء مجتمعات وبيئات داعمة. فأثر الإيجابي لإدارة المشاعر وفهم المشاعر مش على الفرد نفسه فقط، بل على المحيط اللي حواليه والمجتمع اللي حواليه. وهذا اللي نؤمن به، وبجد أنا ممتنة أني موجودة اليوم ونشارككم التجربة هذه. فقط أنت بس كمل وابني البيئات الداعمة. شكرا جزيلا لاستماعكم. شكرا.